السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مبروك عواشركم. نشارك معكم شي موديلات، واحد الموديلات صيبتهم زوينين وما بقيتش لحت في القناة شحال هادي وانا ما بقيتش كنلوح فيها. هو هذا قفطان بالبرونز مطروز بالزرق، مطروز باللون ديالو والزرق، كيجي زوين. طلع هذا اللون هذا طلع فن مع الزرق حيت عنده جلابه زرقاء. وخدمت هاد الحصيرة، غير حصيره، جا زوين تبارك الله. دورة العنق، ودرت ليه هاد الصديفه من الداخل، كنديرها من الداخل هاد الصديفه كتجي زوينة حتى هي، ما كتجيش باينة. كيجيو زوينين. ما بقيتش شاركت كاع، درت هذا كنخدم وما كنديرش الفيديوهات مع الوقت وصافي، ما بقيتش كندير الفيديوهات، ما بقاش هذا ما ايه والله. الله يصوب وصافي. الطرزه كتجي زوينة هاد الطرزه هادي. خدمة متقونه تبارك الله. هانتوما نتوما كتشوفوا وتحكموا. فن الخدمة، فن الخدمة. خدمت على جوج شعرات، هي الجلابه ديالو الفوقانيه تاهي مخدومة على جوج شعرات دريس. ايد البراد كندير ايد البراد، درت ليها ايد البراد حتى هي كتجي زوينة، جات فن هاد مخدومة بداك الكريب اللي يلا خرج. هاد الجليبه حتى هي في الزرق مخدومة بهاد راندة الاسهم حتى هي جات زوينة تبارك الله. هذه مخزانيه، هذه دريس درت ليه البريوه، درت فيها البريوه. هذا قفطان بالكورميط حتى هو كيجي غزال. هذا درتو عريض بزاف، هذا فيه شي 44 عين. هذا جا عريض بزاف ولكن جا غزال، جا فن تبارك الله، جا زوين طالع زوين. درت ليه هاد التاج، هذا الدريس درت ليه هاد التاج. درسه جا زوين. الدورة ديال العنق تاهي درتها كبيرة عريضة. تا هو درت ليه هذيك الصديفه.